حاول ما تحط اسرارك عند غيرك عشان ما تتوهق يوم من الايام. معظم الشركات والحكومات تفكر كذي. إذا ما كنت تعرف شنو الكلاود في عالم التقنية، تقدر ترجع حق حلقة من السيزون الأولي في عرفته وشلون، واللي تكلمنا فيها بالتفصيل عن الكلاود وشلون يشتغل. لكن بغششكم شوي وبعطيكم خلاصة الموضوع. الكلاود هي خدمات حاسوبية تكون متوفرة عن طريق الإنترنت، ومن أبسط الأمثلة عشان توصل للفكرة بوضوح هو تخزين بياناتك على الإنترنت، وببساطة خدمات كبيرة مثل أمازون ويب سيرفيسز، مايكروسوفت آجر أو حتى دروب بوكس. وطبعا هاي الأمثلة تعتبر public clouds أو سحابات عامة، واللي يعني تكون متوفرة حق كل الناس لما بغت تشترك. لكن هاي الخيار مو دائما خيار ممتاز بالنسبة حق الشركات والمؤسسات اللي تبي تحافظ على الخصوصية مالتها بقوة، لأنه يمكن يوم من الأيام أي شخص معين ويسوي هاك حق تطبيق أنت وياه تتشارك في نفس السحابة، ويقوم يبوق ملفاتك على الدرب مرة واحدة. صعبة تصير، لكن صدقني إذا قلت لك تستوي في الواقع. في ثغرات وايد إذا نجحت في ذي الموضوع يمكن تسبب لك خطورة مو طبيعية. فعشان كذي في شيء يسمونه البرايفت كلاود أو السحابة الخاصة، وهي خدمة سحابة بس حق أوادم معينين فقط اللي عندهم أكسس عليها. فمثلا معظم البنوك ما بتحط معلوماتها في بابليك كلاود، فش تسوي؟ تأجر لها برايفت كلاود وتحط فيها بس بياناتها الخاصة، وتسمح حق الموظفين مالها بس انهم يدشون. ومن اهم المنصات اللي يستخدمونها في خدمات البرايفت كلاود هي منصة يسمونها الاوبن ستاك، وهي مجموعة انظمة مفتوحة المصدر تركبها على الداتا سنتر مالك بأساس يشتغل كأنه برايفت كلاود، وتعيش نفس التجربة اللي تعيشها مع بابليك كلاود مثل امازون ويب سيرفيسز ومايكروسوفت آجر وربعها. وعندنا بعد من أهم الشركات اللي تصنع البرايفت كلاود هي شركة راك سبيس الأمريكية واللي معروفة وايد. بس زين، ليش لازم يكون عندنا برايفت كلاود؟ طبعا هاي الخيار مو حق كل مين، بس خلنا نذكر أهم الأسباب اللي تخليك تروح في هاي الدار. أول سبب أنك أنت تبي تفصل نفسك وتكون فيزيائيا آمن. فمثلا المشكلة اللي ذكرناها مساعة عن سالفة الاختراقات اللي يمكن تأذيك إذا كنت على نفس السحابة في نفس الداتا سنتر، ما تستوي في سالفة البرايفت كلاودز لأن أنت مفصول تماماً. البارت الثاني يمكن المتطلبات الحكومية تغصبك، فالحكومة عندها قوانين وأنظمة لها علاقة بتخزين المعلومات، طريقة العمل مع البيانات، فأحياناً يقول لك تحتاج يكون عندك سحابة خاصة فيك، فما تقول لا. وآخر شيء سالفة سيادة البيانات، اللي معناته أحياناً الحكومة أو أنت حتى نفسك كشركة يمكن تقول أنا ما أبي بياناتي تطلع برا البحرين، أبيها تظل داخل البحرين، ما بيها تروح امريكا ولا بيها تروح مثلا ايرلندا. البرايفت كلاود اوبشن جدا ممتاز ومناسب حق المؤسسات العودة واحيانا بعض الاقسام الحكوميه، واللي يهمها طبعا المحافظه على مستوى عالي من الامن في شبكاتها. عندنا بعد مثلا البنوك، ما ننسى البنوك وايد تستعمل البرايفت كلاود، بس تذكر موضوع البرايفت كلاود جدا جدا غالي وما يصلح حق مين. عرفت شلون؟